مركب عينو يصيد طالعنا إيدي يوحنس وهابنا عفريتنا نغيب بكيتنا ننقر يا من يسودنا زمنا زيت ملسه تقلب بخازي حسبو التوصعي وشتي بيتك عرفت زيت رخبو ترتا لب زهوه كبابي خازليصو عداوكا كتمساقل سئين كارحو معصو عداوكا كتمساقل سئين كارحو معصو أفيري أمي عيل ودي أحمد خير ترحسني أمس مرحبا بسكي أملخ مسكن روداسي كم يخن تحندي خن أنت هيدا بين خنتاي كتحمي أصنيح خنيو ها صبغ لنا بمحرته أرى بزعوا سوشيال ميديا زفتر الكاسعنتينا كنعلل تنحنا نسخبا سوشيال ميديا أو نيقل هيوتنا انت عين سعنتي فترة لنا تلي بتلي على فيسبوك على انستغرام على تيك توك وزتا مسلكا كتور زعري خازي حل كم زي الخدا قد مرادة صنديق حتى إن زي جباك نيرو اتحساي سلا زي تقبله جن كم أنا كم الطعم خي يزول مالتي زي طعمك كتوسبت زي طعمك نجرخات قدفه أنا نقول كم نتوصفله حساوي خلنا نزلني جن خاصي نتي كم الطعم ما يوزي الحساوسي نوزر كيف تجوار لنا ديو ويكساخ ندور اسنا خن جزء قلتنا يزول له مناته كم قل لك رياق الله خزي يونت يزول لكن بتلي تم ترحس قلت أتم أبليكيشنات أنا كي تردني رأسي وزرخو دحر زت فأخوه جيتي مسرخ زنا ددن زو الشغل أمريكي حسبا كي استعلن زجورم نجارات تهليقا زم نجارات سياتهم كجزءن كقطعات أرن جميرم ليو مالتي ስለዚህ زم نجارات سياتهم نحي كوقتهم قدراتهم يزوجحن أيقون أن السوشيال ميديا ناسلكنا حسابات من وعلقوا كقطع صورنا خجزنا نيجباني تمن إحنا كنقطع صور مزجبانا نجارات وقطع صورنا تجمرهم قا زين عن حوي حدا جاي حق من نجار أنا ل جيزاوس حق سوات هورا منا من سلزل اللمبر كم تزول كيه كاوت أمو قدراتي إزاز حني كدس أولس إمنيت كم اسمعي كم زولا إتهم زري أمنا سمع من نجارات صعنت كم سفتر لي استرد أهل من قد خاء أورسي قدم زي نبرة بزحنا يتوايح لو تيران لهم لمثالي حد حاتيات بزح حساب جورة تاريخا كم نرمال نجير سلتريو أميديا بزح مفراد له كم تي أوينجيل ماتيوس معرف شو عتى كافئ حد زله بزفردكم لفرديك فردكم بزسفركم لمسفروين كسفر لكم يوما كيف فردكم سي أيت فردو أو عين خازل لجند خيفلت كاسي كمي كو عين حوكا زل بسر تري ويسي خمي جيكاخا نحوكا كو عين خا بسر كوزلكا جدفنتو لهم إنه أو عين خا جند قالو أتجبس قدم كو عين خا جند أوس شعو كو عين حوكا بسر نموسا أصبق كاتري ولنا أدمي رأسنا كيفلتنا نيكالو سحتات نري نسوات كنفردن زي تدلي أستايتن كنهب نوعل كيروستاس مبرات خمك قدم سايرا خمزي ولنا زقور وجيقا أو قدم جزابير حاجات خوينو بنسها خملوسو بفقري ممراخة كريستيانا وجديتنا نقوى أنت نبرا جن نسي ترف نزي مفراد نقوى عيكالنا أورسو أسلوما أو من سناسنا ناتنا إنحيزنا يو تايدا كو يدخنا قلنا خم تطولع زلخن تصاريفو قال لازم اللي يساوم كله أوا جنتع بتي زرف صرفي بالنت لسمعو كابو بزحبو حدرو سزت فجيزي وقصرا سلازيسي سوات نستمهاري لنا نتصرف ديت الأخفيري أمن خوينا دامبي مثلاً سجمر كو نمتصرف هنا نمنقشاش كريستيانو هيوتنا يفقدلناني كم تترحاسي زولتو
إحنا ناي مدرجونا ناي عالم برهان كنخون تأززنا كنسناسي كنا قرنا ناي حدا سوي هيوت لو ظلمات كمروح مخنيات نخون ስለዚህ መንገድና አስተውዕልና ክንምርምር ይግባና ከም ተበይትና አሎ ግና ከስጠፈ ወድከ ይንኾን እና ቀጽለት ሐሰይ ሶሻል ሚዲያ ካብዝ ጥቀም ዘምጻኹም ናይ ባህሪ ለውጥ ትብል ነይርኺ እዋ ካልእ ኸዓ ነበረች እኩልት ኮይና ማለተይ እምሪ ሓድሽ ነገር ንኽፈልጥ መራ ድሌት ክሕድር ጀሚሩ እዚ ከዓ ጽቡቕ ነገር እኳ እንተሃሎ لكريستيانو يوتجين صعنته كم زفتر يزردا مخنياتو كل مفلاط سول كم مفلاط يكونن بتلي حز عالمنا بتخدلا من قدي كل جزء حدش نجر مدلاي مسحاتيات كتلما موديز جوركا لسجاها خون النسخة زيت أو مفلتات اللو كاو حالف خعال نسخة زهاصي فلتات اللو اتي فلتازا وزح صعية وزح زولات أونيا سلامين نخمزي عينت أو يمثلني بزي زي بزح زفتر لك تشكر له أمرنا كشكو مخاز خلنا عليه أبحث إرجزي بمرأينا بمسمعنا نيمير ساعة تشكر يقات منا كاوت طريقة سمعنا جري حدش نحاز إيكا مخان استلعلا نوي حسكت نخد سمع تعقس تعالوا يا خاتخن بزي طريقة سمعنا تلعي الكاول عازي ملكتي كان قرت باساجة كما وانت حقوس امين تزخون نجار يسحقك بزي كعا او هيوت كمتكوار قريفكا خورتكا او كاليخت تطفوي قوريكا زميلكتي كام حساب قريفكا انتنا مس انتنا توائسهم انتنا لانتنا براني قيروا قلتات اندابلكا زي ربح ماننتي كتهانس جمر نسيك آن زي كونا نلي مدتات كفراح خمزولو كدسان بوتاتنا بزي مستوعلنا أنا هنصوم زلنا لمدتات ما تقرشوا يفرحك أيو ريكون مفورات حواتي لكريستيانا واليوم مدرس خم إجزام مسرتها ونجاريو قول كلو قدسان بوتات ناسي بزي مخنياتي يخونه أبقلات يوم عرف خمشت قدس باولس كامل صحافة ود ناي منفس قدس فري لك زرزر كله رأس خم إجزام لما جرش غمي تولى رأس خم إجزام مالتها منفس قدس نهقات عسلكا رأس خليف خامها ومالتي كمتي ناينقو هتصوري ماي كمستيات رأسنا كريانا زخل رأسوس قزلنا استرقاق عمان نتزلو السبب ناي علم نقر نمرد اي خوداني او زرع زلو نقرات خا نسو قاطعات ارام دامبي نساتم قاطعات ارو بجراش يفكدن ኣብ ሚድያ ዘለክ ህይወትና ናይ ግሊ ህይወት ክፈላለ ከሎ ወይ እቲ ናይ ሚድያ ህይወትካ ኣብ ውሽጥኻ ዘየሎ ዝተጋነነ መንፈሳዊ ሰብ ኮይንካ ክትርአ ከለኻ ኣብ ግልኻ ዝፈጥሮ ተፅዕኖ ኣሎ ካብ መጀመርትኡ ንሕና ናይ ብሓቂ ነብረ ህይወት ንርኢ ኣለና ትኮይና እኮ ምናልባት ነብስና ላይ ጉዳት ኣይክህልዎን ነቲ ዝርአ ሰብ እውን ለውጢ ክፈጥረሉ ይኽእል እዩ እዚ ግና ዓብዪ ጥንቃቐ ዘድልዮ እዩ ዕላማና ከምቲ ሮዳስ ዘልክኒ ለባም ንምጭዋት ብሰብ ንኽንርአ ንኽውረየልና ካብቲ ዘይነበረ ህይወት ካባይ ተምሃሩ ኢልና ንገብሮ ኣለና ትኮይና ግን استحاسة مقابر كوينا لنا مالتيو مقابر عسرت بدقو يتصبق وشتو جن فلح زود وريس أي حيزلو نحنا لا عسرت بسب يوريلنا مسكنا دهان الرأمبر لناتنا نفسي ازدقما ما نمنقر يبلن ناي كنتو نت كنتو بسرورنا عنا أزي قبزنتيو كم تقويتا أو انجلي ماتيوس معرفش دشتين نخر رأي إلم زوصمو زوصليو زموصوتو إلهم زقلس أيو ولا نجيزوكو عامسينا دامبر كنوري دي إلنا بمنفساو كنات تجميرنا يو دحارجين كابسب زمس أستايت نرؤي اللي طرح زنبر كريستنا كخوننا أيو تعيد لك كم سألنا أيو رئيسنا كقالت كم زحشت غيرنا كنري أنا جمرينا ترجيب زحلفت حسي بس أول قدس أو نشنا داونه أو اشتغل له منبرنا مخان دليت كأو اشتغل قريص خادربية يولو أو كلمة كل سوار أنا مخان كنفتن خلنا ما كي تحتتنا نمخار كنفتن كلنا مجرش ولا تعبيت أنا راح يفلت لما بالقصد الناس لازخليو كاملهم زمخرنا قدس ماريسا كونه كون خالص سوات ممخارنا مقصات نرسخا مقصات زولت أنا قاريو تزي قسيس أيام كمل سيخولي نفات حسب تغنغا مجمرة رسخا دحين سوات هاللي ما نتزي التعريق يوم كعرق يخولي نفات حسب تغنغا مجمرة سيقا خان نفس خان التعريق يبلنا كان زملخنا المدحنا نيسفور سمات يسوين قيل معرف شدشتا فور حمشتا قيل يتوازلنا نسخاتهم قنا يتسألوا يكاللهم
እዞም ግብዛት ብሰብ መንታን ክራዩ ኣብ ኣደባባያትን ኣብ ቀረናት መንገድን ደው ኢሎም ክጽልዩ ይፈቱ እዮም እሞ ከማታቶም ኣይትኾኑ ዓስቦምን ከም ዝወሰዱ ብሓቂ ይብለክም ኣለኹ ይብለና። ስለዚ እዚ ረኣይኑ ዝበዝሐ ክርስትና መጨረሻ ላይ ንዓና ትርጉም ይስእን እሞ ንሰባት ጥራሕ ዝረአ ክርስትያናዊ ህይወት ክህልወና እዩ ዝገብር። እንደልዩ ዓስቢ ምድራዊ ክሳብ ዝኾነ ድረስ ከዓ ዓስብን ኣብዚ ምድሪ ጥራሕ እዩ ዝኾን ማለት እዩ። أوز بغلخ زيادة أيام جينا ناوكالي أرست خيوصدك لنبر عنتو صبيت خوينو كام زتفا ودين خوني الكي هاي مالتيو እጅዝ ምስለካ ኩቱር ጻዕርኻ ዘይሓልፍ ለምኽፅሮ ተቐነቶ ንጽለታ ጽባሕ ብሰግሮ ጓሂኻ ዘይምነዎ እጅዝ ምስለካ ኩቱር ጻዕርኻ ዘይሓልፍ ለምኽፅሮ ተቐነቶ ንጽለታ ጽባሕ ብሰግሮ ጓሂኻ ዘይምነዎ ውድቀትካ ፍጽም ዝምነ ተስፋ ልብኻ ኣስሊቡ ክጉልበለካ ድነ እግዚኣብሔር ብርሃን ህይወትካ ዋብ ሓዘን ዝኣሊ ኣሕዲ ከም ዝመስለኒ ኣብ ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 15 ዘለያት ነገር ዘላ ነፍቲ ጥፉእ ወዲ ሓው እዎ ፌሬ ብዛዕባ እዩ እንደውም ኩሉ ጊዜ ኣነ ንስኽን ስለነጋገረለሲ ቀጽለ ይኹን ንስኽ ጀመሪ ርእሰይ ደብገዛ አንደበተይ ክኹንን ብዛዕባኡ ብዝሓሰብ ኩሉ ቁፅሪ ናይ ባዕለይ ስንፍናይ ትዕቢተይ ከም ፀሓይ ቀትሪ ዝረአየኒ እሽኒ ካብ በልኸንስ ንግግርና ንፍረ ይግበረልና ያው ኩላትና ታሪክ ንፈልጦ ናይ ጥፉእ ወዲ ታሪክ ካብቲ ጥፉእ ወዲ ንላዕሊ ግና እታ ቤት ኣቦ ኮይኑ ዝጠፍአ ንዓይ ዝኣመሰልና ሰባት ይውከለና ምኽንያቱ ተጠፊኡ ዝነበረ ሓው ክምለስ ከሎ ዘረአየ ግብረ መልሲ ብፍጹም ካብ ሓደ ሓው ዘይጽበዩ ሓው ጠፊኡ ነይሩ ተመሊሱ ከም ኣቦኡ ክሕጎስን እግዚኣብሔር ከመስግን ዳኣም ተገበኦ እምበር ንሓው ብዝተገበረሉ ነገር ክቐና ኣይምተገበአኒ ነይሩ ንሕና እውን ፍቓድ ሚድያ ንገብሮ ነገር ከምዚ እዩ ንሰብ ብናይ ትማል ማንነቱ ምንቁሻሽ ትማል ዶ ከምዚ ትገብር ኣይነበርኽን ከምዚ ዶ ትገብር ኣይነበርኻን እናና በቲ ናይ ዝሓለፈ ህይወቶም ኢና ነንቋሽሾም ወየ ንሕና ከማና እግዚኣብሔር ጉድና ሸፊልና እምበር ክንደይ ግዜ እግዚኣብሔር ክምሕረና ንሕና ደጊምና ደጋጊምና ዘይበደልና ሰባት ክጋገዩ ክንሪኦም ከለና ኣብ ክንዲ ብንስሓ ክምለሱ ምግባር ገዲዶምና ጥፋት ከም ዘምርሑ ኢና ንገብር ዘለና ጸጉዮ ዝሕልክ ፍየርየ حزز لفنهنا حساب قد مسيخي رأسي نمكلخالي حسابكم زي تقبل هو زمثل نير أمبر حزل زيني عليك يقاتات يزناقر زلهم تقول أزنارخن كل حقيو قن تعيتني لبي يقاتاتو خامن اللي خالن حزم عمو قوتي نازل لنا زي كلاتنا اينا خمو في رحفتي النفلت حقي من بارخ خابدنا خلا نتي حقي جيجايو أنا يتخكلنيانا مبال نخد صباح سوي فيري هي وحكنا أبيتنا هلا خامت فانا عنا زوكلي ما نعدو سن إحنا عن ربطاتنا نبر سلنا نحنا نتزقورنا نشتي تبونا قر كم عاوي نتعاوي حتياتنا خا كم نشتينا نريا أبوتاتنا خا نتي بناتنا عيني نشتي تقوروا حتيات عدمالك عمينا وعلن محراتي لمنلي نتعد ملك عم تقوروا صبونا قرنا إكسابير زقلقلون إكسابير زسمروخا كم منهم كمان يقوطرون بخمسي خافن جزيدة كم كم زخوننا إكسابير كزمرو بزحنا قر كم استرفوا من حسب محرات لالهم مني نورو نحنا خاب بانصارو نتي صبونا قرنا قاسي بسنك تعبيتنا بسنك كم توداسي ملانا أو قد إكسابير ترقم ألوى كم زخون نقورو أي قرمكين حنا كو منفساويات كيجمرنا منفساويات زول شمحيزنا عقوات خويننا كفينا لنا الخير إذا شمزي أوز جيزة مصباتاتنا معارن نتصوع له جيزة إنا زلنا قن خاء تزقروا من الصوم بزح صعيروا ممتعين بخلو هاي قبلون يوم أوز مدري خلو أو رأسهم زلو من ملخ أختا بالتعميم تحت زولو خموين خم حدث لما ما دنبر كم حد منفساو غيرون نرقص ما يقصروان يوم نزيد ما أوز مدر تحت سلازولو أو قدم እግዚአብሔር ካልዕልኩ ልخيلهم منفساو محورات من لوننا منفساو تمرت مهرنا
ናይ ትማሊ ማንነትና ክቕይሮ ተዘይኽእሉ እንታይ ትርጉም ኣለዎ? ትማሊ ተንኮለኛታት ነርና ሎም ለኸሙ፣ ትማሊ ፈረድቲ ነርና ሎም ለኸሙ፣ ትማሊ ሓሸውትን ሓመይትን ነርና ሎም ለኸሙ ትኾይና ኣበይ ዳለት መንፈሳዊ ለውጢ? ኣበይ ኸለቱ መንፈሳውነት? በዚ መንፈሳውነት ዝብል ሽም ግን ንሰባት ጥራሕ ዘይኮነሲ ንርእስና ልንሽውድ ዘለና እዩ ዝመስለኒ። እንገብሮ ኩሉ መንፈሳዊ ነገር ምስ እግዚኣብሔር ዘለና ርክብ ጥንክር ንክኾን እንተዘይኮይኑ ካሊእ ምክንያት ተሃሊና ናይ ብሓቅም ጠፊና ኣለና። ምክንያቱ ኩሉ ነገር ክኾን ዝግብኦ ስለ እግዚኣብሔርን ብእግዚኣብሔርን ንእግዚኣብሔርን ስለ ዝኾነ ኩሉ ኣገልግሎትና ኾነ መንፈሳዊ ምግባራትና ሰባት ጽቡቕ ንክዛረቡልና ንክብርና ብደገ ጽቡቕ መሲልና ንኽንረአ ብቻ ንገብሮ ኣለና ተኾይኑ ናይ ብሓቅም ንሕዝን ሰባት ኮይና እኒአና ማለት እዩ። ሰብ ገ ኩሉ ዓለም ረዊሕስ ነፍስን ታጥፍን እንታይ ይጠቕሞ ከም ዝበለና ጎይታ እቲ ጽቡቕ መሲሉ ዝረአየና ነገራት ግና ንነፍስና ረብሓ ዘይብሉ ካብ ምግባር ክንቆጠብ ልቢ ዝኸፈተ ኣምላኽ ልቦናና ይኽፈተልና፣ ነቲ ዝሓለፈም ይቕረ ይበለልና። ኣሜን። ሮዳስ ሓፍተይ ንሓጢኣተይ ጥራሕ ለይኮነስ ንጽድቀይ ለይቐርበለለይ ኩል ዝግብኦ ከምናትና ዝመስል ህይወት ዘለዎ እዩ። ኣቦታትና ክምህሩ ከለውሲ ሰብ ትሑት ክኾን ተደልዩ ርእሱ ምፍላጥ ጥራሕ እኹል እዩ እዮም ዝብሉ። ሓቂ እዩ። ምክንያቱ ሰኣን ርእስና ምምርማርና መጫወቲ ዲያብሎስ ኮይና፣ ሰኣን ዓቕምና ምርዳእና ልብና ትዕቢት መሊኡ። ጸጊ ኣብ ዝሕልኽን እግዚኣብሔር ኣምላኽ ፍቕራት ይሓተይ ብዙሕ ይንዕሊልና ኣብ ተግባር ክነውዕሎ ከዓ ባዕሉ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይሓግዘና። ኣሜን። ፍዮርዬ ጸማ ሃዋርያት ለኮላተወ እዩ። ብዛዕባ ጸመ ተዳዊልና ክንዕልል ኢና ከም ፍቓድ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ናይ ሽዑት እሰባት የለና ዳሕና ኹና በላ ትንቃታ ስለኻ እንዲዝውሓዘ ኣብ ጎንኻ ድንግል ኣላ ንረድኤት ርራሕኣ ክበጽሓካዩ ብቕጽበት መመኪሒታያ ንዘንትለት ትሕጂ ዝመስለካ ኩቱር ጻዕርኻ ዘይሓልፍ ለመኽጸሮ